السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم حباباتي وخواتاتي وصحاباتي وصحابات القناة ديالي؟ كي دايرين؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. اليوم رجعت معكم بواحد الماسك جديد رائع رائع رائع، مزيان بزاف بزاف بزاف، من داكشي رفيع، فيه المواد طبيعية وزوينه، من داكشي رفيع وعلى تجربه. هنايا عندنا اليازير، غنهضر لكم شوية على اليازير. ها هو اليازير خضر، هذا اليازير انا حيدت منه العواد هنا حيت غنطحنو، غناخذ غير الماء ديالو هذا. وهذا اليازير هذا راه هو زوين للبشره بزاف بزاف بزاف، زوين زوين للبشره وزوين حتى ديريه في الماء وتشربيه، حتى هو كيرد واحد الطاقة زوينه، كيعطي واحد اللمعان في البشره. يعني دائما ديروه في الماء وشربوه، لحقاش واحد الملكة بكري ردات الجمال ديالها باليازير. راه تدخلوا غتقراو على اليازير، حيت انا كنجيب لكم شي حاجة اللي هي رائعة رائعه، ماشي غير كنوصل وكنقول ارى، لا، حاجة على تجربه، وحتى كنكون عارفاها وحتى كنسول عليها وعاد كنديرها. ان هذا اليازير هذا رائع، ورد لكم واحد الملكة راه رد ليها البشرة ديالها، رائع. المهم دابا غادي نحيدو من الموضوع ديال اليازير. دابا غادي هاد الماسك هذا غادي نديروه بالخيار. قلنا ها هو الخيار، تا هو نتوما كتعرفوه رائع وزوين، ياك؟ عندنا الخيار دابا غادي نحكوه وغادي نصفيوه، وهذا اليازير غادي نطحنوه وغادي نصفيوه. Alors ملي غادي نطحنوا هادشي وغنتلاقاو باش نكملوا وصفه. صافي، دابا ها هو طحناه، اليازير تطحن، وغادي نديرو فيه دابا شوية ديال الماء. واللي ما بغاتش دير الماء ورد تقدر دير غير الماء طبيعي ولا الماء ديال الخيار. المهم دابا حنا غادي نديرو فيه هذا الماء ورد بحال هكا. دابا غادي نطحنوه باش ناخذوا منه غير الماء. واللي ما عندهاش اليازير خضر وبغات دير اليازير كارم كطحنو وكتغربلو وكتخلطو مع هاد الشيء اللي غنشارك معاكم. دابا ها هو عصرنا اليازير، ها حنا خدينا منه، ها هو عطانا هذا. والخيار حتى هو حكيناه وعصرناه. دابا صافي غادي نديرو معاكم، غنبداو في العملية، غنبداو نديرو عملية تجميل. عملية تجميل. واحد المصورة قالت لي الا ما رجعتيش رجع لك الجمال ديالك، قالت غتقجني دابا، قالت لي دابا انا حاضره لك، قالت لي لا ما حنا التجربة غادي تكون فيك. تبعوا معنا الفيديو من الاول. شوفوا المشاهدين، الا رجع ليها الجمال ديالها ورجعت عندها 20 عام استعملوا الماسك. الا ما رجعتش عندها 20 عام راه ما كاين والو من هادشي. انا غادي ترجع عندي دابا، غادي تحيد من 10 سنين. ياك ما غديري لهم سناب شات؟ لا ما غندير لهم والو، ما كيعرفوني، ما كندير لا سناب شات لا سناب شات. سناب شات، كنمشي direct. دابا حنا غادي نبداو باش نضيفوا هاد المقادير كلها اللي حنا قلنا. غنكمل معكم المقادير. هنا عندنا الخيار طحناه وعصرناه، هنا عندنا الكوك ال gommage، هاد الكوك غير باش غنقوميو. هنا عندنا الماء ديال اليازير طحناه بشوية ديال الماء ورد وعصرناه. هنا عندنا هنايا خلط هذا الحمص والروز والدقيق تاع الروز، هادو ها هما باش غادي نخلطوا الماسك. غادي نبداو على بركة الله، بسم الله. غادي نديرو هنايا هاد الخيار وغادي نزيدو عليه هنا اليازير. رائع هاد الماسك، ديروه وما تبخلوش عليه. هذا غادي نخليه حتى الاخر، غنقومي وجهي، عاد غادي ندير ليه هو هذا، غنخلطو بالماء الورد وغنقومي به وجهي. هنا غادي ندير القياس اللي بغات دير وحده ولا، المهم انا درت هنا القياس، حنا كاينين هنا شي 3، غادي ندير القياس ديالنا اللي غادي يكفينا كلشي. بسم الله. الا ما قدرش ما قدنيش غادي نزيد. المهم غادي نخلط هادشي مزيان. ديروه ما تبخلوش عليه، وتهلاو ليا في ريوسكم، وديروا هاد الماسك راه هو زوين بزاف بزاف بزاف، حيت المراة عندها غير وجهها والجمال ديالها. حنا من الطبيعة ديالنا ما كنتهلاوش في ريوسنا، كنبقاو عاطينا التماره الاولاد جري هنا جري هنا جري هنا، وكنساو الريوس ديالنا. دابا غادي نزيد شوية حتى كيتولي بحال الكريمة، غنزيد ونخلط. اللي بغات دير غير بوحدها عارفه القياس، دير غير 2 معلقات ودير معلقه ديال الخيار ومعلقة ديال اليازير، بركة غادي يقدا في وجهها. وتقدروا ديروا حتى ليديكم. انا دابا حنا غادي ندير حتى ليديا. المهم غادي نبقى نخلط مزيان مزيان هاد الخليط هذا تيندمج مزيان. شوف كيفاش كيجي بحال الكريمة. اليازير راه شي حاجة زوينة مع الخيار، كيعطي واحد اللمعان البشرة من داكشي الرفيع. دابا درت كلشي صافي. دابا هنا هكا هو مزيان صافي، خليط جا كريمي. ها كيفاش كيجي. دابا غادي نخليه يرتاح شي شوية وغادي ندخلو الفران تيطيب. غادي نوض دابا ندير هاد الكوك هذا. غادي نديرو اللي وجهها البشرة ديالها، ديما كنهضر اللي البشرة ديالها دهنية غدير هاد الماء زهر ما ورد اللي كاين في الدار غدير، واللي البشرة ديالها ناشفة تقدر دير غير الماء، غير الماء مع الكوك، غير الماء مع الكوك، دير غير الماء مع الكوك تخلطو. دابا غادي ندير شوية هنا القياس باش غادي ندير ال gommage ديالي. ها هو غناخذ غير شي شوية، ما غناخذش هادشي كلشي. دابا غادي نوض، غادي نخليكم، غادي نمشي للحمام وغادي نقومي الوجه ديالي وغنشفو وغنرجع معكم باش نطبق الماسك وانتم قدامكم. الكبيدات ديالي دابا انايا درت ال gommage لوجهي، قوميت وجهي مزيان بالكوك والمزهر، والمزهر ولا ما ورد؟ ما ورد. ما ورد. المزهر بغات تصيبي الحلوة. تا مزهر كيجي زوين. بصح؟ تا مزهر، ما ورد والمزهر كلهم مزيانين للبشره، مزيانين للبشره. دابا الخليط ديالنا ها هو ارتاح بعدا شي شوية، حيت ضروري ملي كتخلطوه كتخليوه يرتاح باش يطلق في بعضياته. ايوا دابا غادي نطبقو على وجهي وغادي نخليه نص ساعة. ودائما دائما الماسكات كيبقاو نص ساعة على الوجه، كيبقاو نص ساعة كتخليوهم وكترتاحوا. وملي كديروا هذا الماسك هذا كتمشيو تكاو على ظهركم وكتحيدوا المخدة، كتحيدوا المخدة على سميتو، كتنعسوا direct ورجليكم كتهزوهم، دائما كنقولها لكم كتهزوهم فوق المخدة باش يرجع لكم الدم لوجهكم، باش الوجه يبقى زوين. ما تفرطوش في ريوسكم، حنا راه فرطنا في ريوسنا. هاد الماسكات هادو كنت كنديرهم انا زمان، ولا كان مع الهو ديال الدنيا وديال الاولاد وديال المشاكل، يعني رخينا في ريوسنا. وانا كنقول للبنيات اللي دابا في 25 30 وحتى العيالات اللي هما بحالنا ما يبخلوش على ريوسهم ويديروا هاد الماسكات وثلاثة د المرات في السيمانة وتبعوهم واحد 3 شهور، راهم رائعين رائعين بزاف. دابا انا غنطبق على وجهي وغنرجع معاكم. وهنايا معاكم خالتي مينا بالحمر والغوز والخضر في وجهها. عياتني هاد المصورة، قلنا لها صورينا وندمنا، ما تلبسيش الحمر ما تلبسيش الخضر، مال الماسك مال هادي. هاد المصورة شحفاتني دابا، راه حالفه عليا، قالت لك لا الماسك ما عطاش نتيجة. دابا راه درتو التجربة انا في وجهي، انا الاولى عاد غادي يديروا الجماعة اللي معانا. اختي ديريه انتيا وتغسليه ونشوفوا باللي راه ما طرات فيك حتى شي حاجة. الحمد لله هذا ماسك على تجربه وعلى اقتناع، وانا ما كندير الحاجة حتى كنجربها. اليازير معروف، اليازير. voilà اليازير راه معروف، شكون اللي ما كيعرفش اليازير؟ بعدا كيديروا في التجميل. حتى الناس اللي عندهم المعدة وعندهم مرض المصران، انا والله الا نافعني، كيهضم وزوين بزاف. اليازير شي حاجة طبيعية وزوينه وعلى تجربه. دابا انا طبقته معاكم وغنخليه نص ساعة وغنوض نرتاح مع راساتي واحد نص ساعة وعاد غنغسلو وعاد غادي تشوفوا الوجه ديالي. واخا انا راه فرات في وجهي شحال، راه ترجعت درت قناة وعاد قلت علاش ما نبقاش نشارك مع صحاباتي الوصفات اللي كنت كندير انا لوجهي. كندير مرة الطياب، مرة فلوغات، مرة هادي، ولكن دابا هاد الايامات غنتبع معاكم الوصفات اللي هما عندي، غنجبدهم ليكم من قاع البير وغنشاركهم معاكم وديروهم، راهم زوينين بزاف بزاف بزاف. تبعوا معاكم. دابا الوجه ها هو غسلته، ها حيدت منه الماسك، غسلته ونظفته مزيان ورطبته بهذا المرطب هذا. هذا هو المرطب اللي كندير انا. هذا المرطب هذا ماشي اشهار، كنقول لكم الاشهار، انا غير بغيت ننصحكم ان هذا المرطب رائع رائع بزاف بزاف. راه فيه المرطب هذا ديال الليل وفيه حتى المرطب ديال النهار، وهذه هي ديال الشمس اللي كندير انا مع البشرة ديالي ناشفة، ناشفة مزيان، ناشفة البشرة ديالي ناشفة، كندير ليها هذا ديال الشمس ها هو، ها شريوه، راه ماشي اشهار، ماشي كندير اشهار، راه بغيت نشاركو معاكم. وهذا المرطب ديال الليل ها هو. هادو زوينين، انا مجرباهم بالتجريب ديالهم، راه ماشي اشهار ماشي والو. بغيت نشارك معكم احباباتي وصحاباتي المرطب اللي كندير، البوماده اللي كندير، وها هي النتيجة ديال الماسك. شوفوا قربي قربي، راه رائع بزاف بزاف بزاف. والمهم السلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وديروا like ودخلوا عندنا القناة وشاركوا معنا وديروا معنا like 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 وفعلوا معنا القناة. المهم انا راه كنجيب لكم داكشي رائع. وبسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.